السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله معنا فيديو جديد هنتكلم فيه عن كيفية استرجاع متجر جوجل بلاي أو كوكل بلاي من الهاتف. طيب الموضوع سهل. أنا دلوقتي وأنا بدور في القايمة بتاعتي ما لقيتش متجر جوجل بلاي اهوت، مش متسجل عندي. طيب في الحالة ديت أعمل إيه أو أتصرف إزاي؟ اول حاجة ما تنساش تصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. تاني حاجة ما تنساش لايك الفيديو. تالت حاجة لو الفيديو فعلا نجح معاك اعمل مشاركة للفيديو. تمام، بخش كده بالشكل دوت الضبط بضغط على الضبط بالشكل دوت. الموضوع سهل يا جماعة وبسيط جدا. اذكر الله وصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. بعد كده بتضغط على التطبيقات بالشكل دوت. جميل جدا، ركز في باقي الخطوات. هما تلات خطوات، والتلات خطوات دولت محتاجين تركيز علشان تقدر ان انت من خلال الفيديو تقدر تنفذ في هاتفك الاندرويد وتصلح التليفون بتاعك. محدش هيصلح لك تليفونك. تمام، بعد كده هضغط على الضبط بالشكل دوت. ماشي، واضغط على ايقاف اجباري بالشكل دوت. انا كده عملت للضبط زي نظام رسترة او تحديث، بحيث ان انا اسرع الخطوات بتاعتي او التليفون بشكل عام. بعد كده هتجه للاسفل واضغط على التطبيقات بالشكل دوت. جميل جدا، وهنتظر لحظات بسيطة. بعد كده هتجه للاسفل بالشكل دوت، تضغط اتجه للأسفل بالشكل دوت لحد ما انت ما تلاقي المتجر بتاعك بتاع جوجل بلاي. ماشي، اهوت لحد ما انا ما لقيت المتجر بتاعي. فانت هتلاقيه بالصورة ديت او بالشكل دوت. فانت هتضغط على مكان التخزين بالشكل دوت وتعمل مسح التخزين المؤقت. جميل جدا، بعد كده بتتجه للخلف خطوة وتضغط على ايقاف اجباري بالشكل دوت. جميل جدا، بعد كده تضغط على التفعيل بالشكل دوت لحد كده. جميل جدا، بعد كده تضغط على القايمة الرئيسية بتاعتك عشان تقدر تحدد هل فعلا المتجر بتاعي نزل ولا ما نزلش. اهوت بتأكد لقيته بالفعل نزل اهوت.